عليكم ورحمة الله وبركاته. تبدأ حلقتنا اليوم. شوف الطالب العراقي والطالبة العراقية، وناخذ اتصال ونقول الو. الو، السلام عليكم شيخنا. وعليكم السلام ابني، تفضل شنو عندك؟ شيخنا، اريد انجح من الثالث، شلون؟ بعد ما تنجح ابني، انا كام شيك. شيخنا، اريد وصفه حتى انجح بيها. ابني، حضر ورقة وقلم واكتب. نعم شيخنا. اولا، تنقع كل المواد ما عدا الاسلامية في ماء والخل زاد الزعتر. نعم شيخنا. ثانيا، تجيب ثلاث مساحات محفوظة ابني، مثل هاي مطبعة جوعان. نعم شيخنا، واضح. ثالثا، تجيب اقلام مصلخة ومحفوظة من الرأس، مثل هاي ابني. واضح شيخنا. مطبعة جوعان. رابعا، تطلع موس المقطاطة وتدقه بهواء المات هيل. نعم شيخنا. مثل هاي المقطاطة ابني في الموس. زائد مسطرة مكسورة وتنقعين مرة 3 أيام، وإن شاء الله تنجح ابني. أنت شيخنا، وإذا ما نجحت؟ ابني، أنت كم سنة راسب؟ شيخنا، 4 سنوات. ابني، أنت ما تنجح لو أجل حمزة. إن شاء الله السنة الخامسة تنتهي حلقتنا. تعبوني.